مرحبا بكم من جديد. طبعا اليوم غادي نشوفوا كيفاش غادي نخدموا مجموع متتاليه هندسيه. دونك التمرين كالتالي. قال لك نعتبر المتتاليه العدديه يو ان المعرفه بما يلي. طبعا عطانا يو لي زيرو كتساوي جوج، وعطانا يو ان بلس ان كتساوي 1/5 عامل ل يو ان ناقص 4 ان ناقص 1. طبعا لكل ان من ان من ان. من بعد جا قال لك نضع واحد المتتاليه جديده اللي هي في دو ان. هاد في دو ان كتساوي يو ان زائد ان ناقص 1. السؤال كالتالي، قال لك بين ان في ان متتاليه هندسيه اساسها 1/5. طبعا السؤال كلاسيكي، ولكن الطريقه ديال الاجابه في الامتحان اش نوريها. باش تبين ان في ان هندسيه كنقولوا ليه لكي نبين ان في دو ان متتاليه هندسيه يكفي ان نبين ان. اش غادي نبينو الدراري؟ خصنا نبينو ان في دو ان بلس 1 كتساوي كيو فوا في ان. هذا كيو هو عطاه لك، قال لك هندسيه اساسها 1/5. يعني حنا خصنا تخرج لنا 1/5 في الاساس، يعني كيو في هذه الحاله هو 1/5. يعني خصني نحسب في ان بلس 1 ونلقى كتساوي 1/5 فوا في ان. في ان طبعا عندك هي يو ان زائد ان ناقص 1. الو غادي نبدا انا المجال ديالي. لدينا لكل ان من ان. طبعا الاسئله كلاسيكيه كنا ديجا خدمنا بزاف ديال الحالات. دونك غادي ناخذ في ان بلس 1، ها هي الخوتشه، تساوي، انا ما عنديش في ان بلس 1، انا عندي في ان في المعطيات. عطاني في دو ان كتساوي يو ان زائد ان ناقص 1. هذه هي المتتاليه ديالي. الو غادي نشونجي ان بان زائد 1. بدل ان غتولي ان زائد 1. عاوتاني هنا عندك ان غتولي يو ان بلس 1. حضي راسك. هنا كذلك عندك ان، يعني غتشونجيها بان زائد 1، ما كنزيدش 1 ناقص داك الواحد. فوالا. من بعد غادي نقاد الحساب ديالي، اي ان في دو ان بلس 1 ايكال هاد يو ان بلس 1 ها هي ان، ها هي ديالك ان. 1 ناقص 1 غيمشي، ما غيبقاش عندي. من بعد اش غادي ندير الدراري؟ هاد يو ان بلس 1 غنعوضها بالتعبير ديالها، غتولي عندي هي 1/5 عامل ل يو ان ناقص 4 ان ناقص 1، ونسد قوس ديالي. هذه فيما يخص يو ان بلس 1. عاد غنزيد عليها الظريف هذا اللي هو ان زائد ان. مزيان الخوت؟ لاحظ، شوف اولدي، في الامتحان الوطني ملي يقول لك بين ان في ان متتاليه هندسيه ويعطيك الاساس، اساسها 1/5، ديما عمل به، ديماش عمل به، لان القاعده فيها معمله 1/5 عامل في دو ان. اذا هنا مباشره ما تنشر ما والو، عمل ب1/5. متفقين؟ الا عملتي ب1/5 شنو غيبقى عندك؟ ما تخافش، عمل اصاحبي. الا خديتي 1/5 نورمالمون غتاخد 1/5 غيبقى هادشي كامل، ها هو غتبقى يو ان ناقص 4 ان ناقص 1. هذا ما عندوش 1/5، غنشدو غنقسم عليه. عندك خود ما عندكش قسم، هذه الخاصيه ديال التعميل. الوغ دابا غنجيو نقادو التعبير ديالنا. 1/5 عامل ل يو ان ناقص 4 ان ناقص 1. هنا غدير المقلوب، غتولي زائد ان في المقلوب ديال 1/5 هو 5/1. مزيان الخوت ياك؟ طبعا اش كتعرف انت؟ 5/1 هي 5 حشومه. متفقين؟ و5 في ان هي 5 ان. دونك غتولي هي 1/5 فوا يو ان ناقص 4 ان ناقص 1 زائد 5 ان. متفقين؟ يلا قاد معايا الحساب. دونك تساوي 1/5 عامل ل يو ان، ها هي 5 ان ناقص 4 ان هي ان ناقص الظريف هذا اللي هو 1. شنو خرج لك الدراري؟ خرجنا 1/5 ها هو الاساس مضروب هذا شكون هو؟ هذا هو في دو ان. في دو ان كيساوي يو ان زائد ان ناقص 1. دونك ها هي في دو ان. وغنجي غنقول لي اذا في دو ان متتاليه اش؟ هندسيه اساسها شحال الدراري؟ اساسها كيو كيساوي 1/5. وحدها الاول غنحسبوه هو في ديال زيرو. في ديال زيرو غنحسبوه هنا، غنشونجيو ان بزيرو، يعني غنعوضو ان بزيرو. غتولي يو لي زيرو بلس زيرو ناقص ان. دونك ايكال شكون هي يو لي زيرو في المعطيات؟ هي 2. دونك هي 2 ناقص 1 هي 1، اي ان في لي زيرو كتساوي اش؟ كتساوي 1. هذا
هي الطريقه الصحيحه كيفاش كنخدم المتتاليه الهندسيه. ملي كيعطيني الاساس كيقول لي بين ان في المتتاليه اساسها مثلا كيعطيني هو الاساس، دائما نعمل به. من بعد غيطلب لنا السؤال الكلاسيكي اللي كنعرفوه حنا عفوا، اللي هو احسب في دو ان بدلالة ان. هذا كيتسمى الحد العام للمتتاليه الهندسيه. اذا انا كنجاوب لنكتب في دو ان بدلاله ان. متفقين؟ يلا تبعوا معايا الاولاد. باش نكتب في ان بدلاله ان خاص تكون عندي هندسيه اوبليجي ضروري. اذا كجواب حنا بما ان في دو ان متتاليه هندسيه اساسها شحال الدراري؟ اساسها 1/5، وحدها الاول حسبناه هو في لي زيرو كيساوي 1. فإن يمكن لي نكتب في دو ان بصيغه اخرى الدراري. شكون هي هاد الصيغه هادي؟ هي في دو ان تساوي في دو بي فوا كيو أس ان ناقص بي. هذه هي العلاقه ديالنا طبعا لكل ان من ان. اذا دابا انا غنجي غنعوض. يلا لكل ان من ان شكون هو بي الدراري؟ هاد بي هو الحد الاول عندك. الحد الاول عندك في المجموعه ان هو صفر. اذا غنعوضو بي بزيرو. اذا اش غتولي عندي؟ هي في دو ان كتساوي اش؟ كتساوي في دو زيرو، هي في ديال زيرو فوا كيو. شكون هو كيو؟ هو 1 سور 5 هاوشي أس ان ناقص زيرو هي شحال؟ هي ان. نجي نعوض الدراري. ثلاثة المراحل كتخرج في لي زيرو هي 1 حسبناها غتكون مضروبة في 1/5 الكل أس ان. نقادو الحساب. إذا لكل ان من ان فإن في دو ان الدراري كتساوي 1 في 1/5 أس ان هي 1/5 الكل أس ان الدراري. وبالتالي كتخرج ليا في دو ان بدلالة ان. دونك هذا فيما يخص كيفاش نثبت ان في ان متتالية هندسية وكيفاش نحدد الحد العام ديال المتتالية الهندسية. دونك غادي نمسحوا الطابلو وغادي نتلاقاو مع السؤال الموالي. دابا غادي ندوزو السؤال الموالي. السؤال الموالي هو استنتج يو ان بدلالة ان. الاسئله الكلاسيكيه اللي كنعرفوا ديما. شوف اخويا في الامتحان الوطني والله ما كاين ما سهل منه قسما بالله. اذا الله يرضي عليك راه انت اللي كتحكم. شوف راه انت اللي كتحكم في الامور. راه انت اللي بغيتي تخليها هي الامور تكون بوزيتيف يا نيجاتيف. دونك تحكم في التفكير ديالك الله يرضي عليك. دونك انا قال لك استنتج يو ان بدلاله ان. ديما فيما يقول لك استنتج يو ان بدلاله ان ديما كترجع لذاك الوضع اللي عطاك، لديك المتتاليه الجديده اللي عطاك اللي انت بينتيها سواء هندسيه سواء حسابيه. شكون اللي بينتيها هندسيه؟ هي في دو ان. ديما كترجع تما حيت يو ان راهي فين مخبيه. يلا حنا غنفكرك انا قبل ما نمشي. هاد السؤال دابا يلا كتبنا في دو ان بدلاله ان خرجت لنا 1/5 لكل أس ان. هذا هو السؤال اللي خرج لينا دابا. يلا دابا غادي نجيو نبينو السؤال ديالنا. لنستنتج، انا نعاود نكتب لك السؤال. لنستنتج يو ان بدلاله ان. هاد السؤال ملي كنجيبو الخوت دائما كنجيبو من الوضع ديالي. ها هو نضع. اذا شوف كجواب لدينا حسب المعطى ان لكل ان من ان. نتوما اللي عطيتونا قلتو لنا بان في دو ان كتساوي يو ان زائد ان ناقص 1. مزيان. هاد في دو ان كتساوي يو ان زائد ان ناقص 1. الوغ لاحظ معايا انت يلا كتبتي في ان بدلاله ان. ها هي في دو ان بدلاله ان. هذا هو السؤال اللي كان قبل. الوغ اش كندير انا؟ كنمشي كنجبد يو ان بدلاله في ان. كنجبد يو ان بدلاله في ان بحال كديروا في فيزيك. غنجبد يو ان بدلاله في ان. من بعد ملي نجبدها نعوض في ان بدلاله ان وتخرج لي يو ان بدلاله ان. اجي نطبقوا هادشي. يلا لدينا في دو ان. شوف كيفاش كنجاوب. في دو ان ايكالا يو ان زائد ان ناقص 1 تكافي. انا علاش كنقلب؟ دائما خصني نحدد الوجهه ديالي. كنقلب على يو ان. هاد يو ان غنخليها في بلاصتها وغندي ان للطرف الاخر وناقص 1 للطرف الاخر. اذا مادام غنجيب ان لهنا وغنجيب ناقص 1 هنا غتبقى عندي يو ان. دونك هاهي في دو ان غنجيب هاد ان للطرف غتولي ناقص ان، وهاد ناقص 1 غنجيبو هنا حتى هو غيولي زائد 1 كيساوي يو ان. طبعا هاد الطرف كيساوي الطرف يعني هاد الطرف كيساوي الطرف. يعني ان يو ان ايكال في دو ان هاهي ناقص ان زائد 1. ما كاينش مسهل من الطريقه اللي عطيتك الدراري، من اسهل ما يكون. انا لاحظ معايا هاد في دو ان هادي غنعوضوها بدلاله ان. دونك هاهي صاحبي واخا تكون فاقد ذاكره في الرياضيات غترجع لك عادي. هاهي يو ان كتساوي في دو ان هي شحال؟ هي 1/5 الكل أس ان ناقص هاد الظريف اللي هو ان زائد
زائد واحد. إذا ها هي يو ان بدلالة بدلالة ان وبدلالة دو زين اسيدي. ان هنا وان حنا درنا معاك مزيان متفقين. دونك في الله يرضي عليك خليك ديما بوزيتيف وديما ضاحك الله يرضي عليك. دونك ها هي يو ان بدلالة اش؟ بدلالة ان. متفقين. كان هذا السؤال دائما. شوف انا نعطيك واحد القاعدة عقل عليها. دائما شوف الجواب عندك في الورقه قسما بالله دائما الجواب كاين في الورقه عندك، واي بارتي كتبغي تخدمها ما كتفوتش 4 المراحل كتخرج. اذا ما تبقاش تعقد في الامور وتقلب على الحل دائما عندك في المعطيات، دائما الحل عندك في المعطيات، ديما كاين في المعطيات اخويا. الوغ ها هي يو ان بدلاله اش؟ بدلاله ان. من بعد غيجي ديك السؤال الكلاسيكي اللي كنعرفوه حنا اللي هو نهايه يو ان. يلا لنحسب لنحسب نهايه يو ان. متفقين. نحسبوا نهايه يو ان الدراري. يلا ليميت ها هي ليميت ديال ان عندما يؤول زائد ما لا نهايه. واخا ما يعطيكش ان فين كتمشي دائما في المتتاليات ان كتمشي بلوس انفيني. ليميت ديال يو ان تساوي هي الليميت ديال ان عندما يؤول بلوس انفيني. الاخوان في الفيديو السابق او البارح شنو مصادق التقارب كيفاش كنحسب نهايه ديال يو ان. واخا ما كيقولش ليا اكتب يو ان بدلاله ان، كان عندنا واحد النوع اخر بالنسبه للمتتاليات. الوغ تبع معايا شكون هي يو ان. دابا عطانا يو ان بدلاله ان هي 1/5 الكل أس ان ناقص ان بلس ان. دائما لاحظ معايا انت فيما كتبغي تحسب واحد ليميت دائما انا كنشوف المعطى كنشوف التعبير عندي كيفاش مكتوب. كتلاحظ عندي الاساس اللي هو 1/5. ديما فاش تكون في المتتاليه الهندسيه ديما تمشي عند الاساس وتشوف واش محصور ما بين ناقص واحد وواحد او لا اكبر قطعا من واحد. اجي عندي اجي نعلم ان شوف لدينا الاساس لدينا كيو كيساوي شحال؟ 1/5 ياك؟ يعني ان 1/5 راه محصور ما بين ناقص واحد وواحد. اي حسب العلاقه ديالنا اي ان الليميت ديال داك الاساس ملي كيكون اس ان راه كيساوي صفر. علاش؟ حيت 1/5 محصور ما بين ناقص واحد وواحد. الوغ دابا شنو بقى عندي؟ هذا حسبته ولقيتو كيساوي زيرو. بقات لي هذه راه حدوديه. كيف الا عوضتي اكس الا عوضتي ان باكس غتولي اكس زائد واحد يعني حدوديه. ولدينا شوف معايا ولدينا الليميت ديال ان عندما يؤول بلوس انفيني ديال ناقص ان زائد واحد. ان هي بلوس انفيني ان هي بلوس انفيني بلوس انفيني في موان هي موان انفيني وموان انفيني زائد واحد شحال كتساوي؟ كتساوي موان انفيني. اذا جمع لي التوتال دابا. اذا الليميت ديال ان عندما يؤول زائد ما لا نهايه ديال 1/5 الكل اس ان ناقص ان زائد واحد. هذا الخوت شحال عطانا؟ عطانا صفر وهذا عطانا موان انفيني. اذا موان انفيني زائد صفر هي شحال؟ هي موان انفيني. دونك كتساوي شحال؟ كتساوي موان انفيني. اذا ليميت ديال ان عندما يؤول بلوس انفيني ديال يو ان كتساوي شحال؟ كتساوي موان انفيني. هنا غنستنتج بان يو ان ماشي متقاربه. كون كانت متقاربه كون ذكر لي في الشروط الاولى. متفقين؟ متى كتكون متقاربه؟ ملي كتكون تناقصيه ومصغوره او تزايديه او مكبوره. وغالبا ليميت ملي كتكون متقاربه يعني عندها نهايه. هنا ما عندهاش نهايه الاخوان. متفقين ولا لا؟ اذا لا خرجت لك موان انفيني في هذا النوع من المتتاليات يعني راه عندك صحيح ماشي بالضروره تخرج واحد او لا جوج على حسب التمرين كيفاش مبني. متفقين؟ باش ما يبقاش انت يضرك راسك ولا تقول انا راه غلط ولا شي حاجه. دونك كان هذا فيما يخص نستنتجوا يو ان بدلاله ان ونحدوا الليميت ديال يو ان. دائما المتتاليه كتكون مقسمه. الاسئله الاولى كتكون كتعلق بالبرهان الترجع والرتابه ومتقاربه. من بعد كيدخل الجزء الثاني كتكون فيه المتتاليه جديده في دو ان يا هندسيه يا حسابيه. ابخي كيقول لك اكتب يو ان بدلاله في دو ان بدلاله ان. من بعد استنتج يو ان بدلاله ان. من بعد حدد الليميت ديال يو ان. وإلا زادك شي حاجه كيزيدك المجموع لتحت هو اللي غنشوفوا اليوم. دونك غادي نمسحوا الطابلو وغادي نتلاقاو مع المجموعه الدراري ديال المجموع متتاليه هندسيه. غادي نشوفوا المجموعه الدراري كيفاش كنحسبوا مجموع متتاليه هندسيه. قبل ما نحسب المجموع ديال المتتاليه الهندسيه انا نوريك كيفاش كيتخدم هذا المجموع المتتاليه الهندسيه. غنقول لك واحد الحاجه، اسهل سؤال في المتتاليات هو المجموع. خذها ما عندي. وإلا قالوا لك شي حاجه اخرى راه كذبوا عليك. اسهل سؤال هو المجموع. راه غنوريك الطريقه الصحيحه كيفاش كنخدموا المجموع. اول حاجه قبل ما كتحسب المجموع هو كيعطيك واحد الشرط كيقول لك نضع واحد المجموع كيكون مكتوب على واحد الطريقه على واحد الصيغه عاطينا لك.
لاحظ معايا، قال لك رابعا نضع اس ان، سماه المجموع سماه اس ان. هاد اس ان اش كيساوي؟ كيساوي في لي زيرو زائد في لي واحد زائد في لي جوج زائد في لي ثلاثة جوسكا اش؟ جوسكا في دو ان. هنا شنو ممكن يستنتج؟ انه كيبدا بشي حاجه وكيسالي بشي حاجه. هاد المجموع باش كيبدا وباش كيسالي اجي نوريك كيفاش كيبدا وكيفاش كيسالي. لاحظ معايا، هادي غنخليها غنحتفظ بها في الدرس في الخاصيه مجموع. شوف، مجموع متتاليه هندسيه، مجموع متتاليه هندسيه. لاحظ معايا الدرس اش كيقول؟ كيقول لك اذا كان عندك واحد المجموع مكتوب على هذا الشكل في دو بي بلس في دو بي بلس 1 بلس في دو بي زائد جوج جوسكا، يعني وانت دايز المهم طلع علينا وداك الشيء جوسكا اش؟ جوسكا في دو ان. هذا كيتعتبر مجموع. ها هو هذا مجموع، متفقين ولا لا؟ لاحظ معايا ديما المجموع قلت لك كيبدا بشي حاجه وكيسالي بشي حاجه. باش كيبدا وباش كيسالي؟ لاحظ معايا كتلاحظ كيبدا في دو بي. هاد بي هو اللي داير عليه الفيلم، فوالا عندك هذا هو اللي داير عليه الفيلم في المجموع. هاد بي هذا اش كتلاحظ؟ هذا في دو بي. اذا الحد اللي من ورا بي هو بي زائد واحد. الحد اللي من ورا بي هو اش؟ هو بي زائد واحد. والحد اللي من ورا بي زائد واحد هو بي زائد جوج. كتلاحظ ديما كنزيدو بواحد، ديما كنزيد بواحد. بي زائد واحد، بي زائد جوج، بي زائد ثلاثة، جوسكا شي حاجة هو كيعطيها لك في الاخر كيما بغات تكون هاد الحاجة هادي. جوسكا ان، يعني جوسكا اش؟ جوسكا ان. اذا دابا شنو ممكن نستنتج؟ انا ما كندويش على في دو بي، كندوي على بي وكندوي على ان. هذيك في دو بي حالة اخرى، انا كندوي غير على بي و ان. هذاك بي، هاد بي هذا كيتسمى الحد الاول، يعني اول حد عندك في المجموعه انت، متفقين؟ هاد ان كيتسمى الحد، كيتسماش الحد الاخير، متفقين؟ اذا انا الدرس اش كيقول لي؟ كيقول لي الا كان عندك بغيتي تحسب واحد المجموع ديال المثاليه الهندسيه، دائما المجموع كيكون مكتوب على هذا الشكل في دو بي بلس في دو بي بلس 1 جوسكا في دو ان. شنو كيساوي؟ ما كيساوي حتى شي عجبه، عادي كيساوي واحد. مادام هي هندسيه، اي حاجه هندسيه، اي مثاليه هندسيه اش كيكون عندها؟ كيكون عندها اساس. الوغ واحد ناقص الاساس على واحد ناقص الاساس، هذه هي العلاقه ديالك من اسهل ما يكون. واحد ناقص الاساس وواحد ناقص اساس المثاليه الهندسيه، ما فيها باس. كتجي لينا عند الاساس الفوقاني اللي هو هذا. اش كدير؟ كتشد الحد الاخير، ها هو شتيه الحد الاخير اللي هو ان، وكتنقص منه الحد الاول اللي هو بي، وكتزيد عليه واحد. كتشد الحد الاخير اللي هو ان، وكتنقص منه الحد الاول اللي هو بي، وكتزيد عليه اش؟ كتزيد عليه واحد. هادشي كامل ملي كتسالي ما فيها باس. الا بغيتي دير معنا المزيان قال لك اسيدي هادشي كامل اللي حسبتي انت كتضربو في الصوره. ها هو كيتضرب في الصوره ديال انا نعتبرو الصوره، غنسميو الصوره هاني ماشي مشكل، يعني كتضرب في دو بي. هادشي كامل كيتضرب في دو بي وكتنجح الدراري وكيخرج لك المجموع. هذا هو الدرس. اذا دابا غنجيو نطبقو في ليكزومبل ديالنا. شكون هو المجموع اللي عطانا الدراري؟ ها انت غنتحول ونكتب لك. حنا المجموع اللي عطانا اس ان سماه، ايوا وسمي اللي بغا خويا، سمي حتى فيروز، حنا ما عندناش مشكل. شنو سما هو؟ سما اس ان. هذاك اس ان اش كيساوي؟ كيساوي في ديال 0 بلس في دو 1 جوسكا وانت غادي، يعني غادي جوسكا اش؟ جوسكا اش في دو ان. اذا اول حاجه كديرها شنو قلت لك انا؟ اول حاجه كتشوف باش بدا وباش سالا، يعني المجموع باش بدا شكون هو الحد الاول فيه وشكون هو الحد الاخير فيه. اول حاجه كتحددها في المجموع هو شكون الحد الاول وشكون الحد الاخير. في المثال عندك انت، في المثال الحد الاول شكون هو؟ هو 0 والحد الاخير هو ان. اذا هذا هو الحد الاول وهذا شكون هو الحد الاخير، متفقين؟ اذا انا غنجي كجواب كيفاش غادي نجاوب؟ بزاف ديال التلاميذ ما كيطبقوش هاد المساله هادي. كجواب في الناسيونال كنقول ليه بما ان في دو ان، شرط اساسي نكتب هادي، بما ان في دو ان متتاليه هندسيه اساسها كيو كيساوي 1/5 وحدها الاول هو في ديال 0 كيساوي 1. هادشي ديجا حسبناه اخوت حنايا. اذا ومنه فان فان اش؟ فان اس ان ممكن نكتبو بطريقه اخرى. هاد اس ان الدراري اش كيساوي؟
في ديال زيرو زائد في لواحد جوسكا في دو ان. إذا اش غيساوي؟ غدير لي نفس العلاقة، واحد ناقص الأساس على واحد ناقص الأساس. ها هو واحد ناقص الأساس على واحد ناقص الأساس. متفقين؟ وكنجي عند الأساس الفوقاني كناخد الحد الأخير اللي هو ان، كنقص منه الحد الأول اللي هو صفر وكنزيد عليه واحد. نفس الطريقة شوف الحالة العامة وشوف الحالة الخاصة. ملي كتسالي هادشي كامل قلت لك ما فيها باس، كيتضرب في هذاك في ديال الحد الأول، يعني كيتضرب في زيرو اللي هي في دو بي عندك انت في الحالة العامة. متفقين ولا؟ صافي وكتنجح. من بعد اش كدير؟ كتملأ الفراغ بما يلي، عندك كيو وعندك في ديال زيرو وكلشي عندك. إذا اش غيولي عندي أنا المجموع؟ اش كيساوي؟ كيساوي واحد ناقص واحد على خمسة مقسوم واحد على واحد على خمسة. مزيان الخوت ياك؟ هاد واحد على خمسة الفوقاني فوق الأس ان ناقص صفر مشات زائد واحد، هاهي زائد واحد. فاش مضروب هادشي كامل في زيرو؟ في زيرو حتى ديجا حاسبها هي واحد، وأي حاجة في واحد هي نفسها. إذا دابا اس ان اش كيساوي؟ كيساوي واحد ناقص واحد على خمسة الكل أس ان زائد واحد على، طبعا الدراري شوف واحد، هانتوما الخوت، واحد ناقص واحد على خمسة حشومة عيب هادي. واحد مقسوم على واحد على خمسة هي 4 على 5، حيت 5 في واحد 5 ناقص واحد هي 4 على 5. طبعا انت عندك الكالكول، واخا انا ما كنحملهاش ولكن ماشي مشكل، سير الله يسهل عليك. اذا اش غتولي عندي؟ هي 4 على 5. شوف الدراري دابا انت والله يا خويا الا خرجتي المجموع قسما بالله هذا راه مجموع. متفقين؟ غير هما غيطلبوا منك حاجه اخرى ابخي، يعني غزيت تبسط لك المجموع حيت السؤال هو بسط المجموع. متفقين؟ كاين فرق ما بين بسط المجموع اللي انت ممكن تخليه على هذا الشكل راه كيتعتبر صح، وكاين فرق ما بين بين ان. هما قال لك بين ان اس ان بغيناه مكتوب بهذه الطريقه. خويا حتى لدابا انت راك ناجح. متفقين؟ ولكن ما فيها باس غادي نزيدو نبينوا هذا العجب هذا كيفاش غنوصلوا لذاك التعبير ديالو، ماشي نشوفوا كيفاش غادي نوصلوا. دونك الدراري غادي نكملها من هنا، سمحوا لي. دونك غادي ندير هذا العجب هذا هنا، دونك سالينا من هذا الشيء. دونك غنتقل هنايا، هنا غنديروا المقلوب الدراري. اش غادي نديروا؟ المقلوب. ها انت شوف غتولي عندك المقلوب ديال 4 على 5 هو 5 على 4 مضروبه فاش الدراري؟ ضرب عامل لهذا العجب الفوقاني اللي هو واحد ناقص واحد على 5 الكل أس ان بلس ان. صافي ونسد القوس ديالي، هادشي اللي خرج ليا ها هو. إذا دابا اس ان اش كيساوي؟ 5 على 4 عامل، نعاود نكتب هادي باش تبان لك مزيان، واحد ناقص واحد على 5 الكل أس ان بلس ان. نسد القوس ديالي. شوف اخويا هما هادو عندهم 1 على 4 برا، انت عندك 5 على 4 برا. شتيها 5 على 4؟ اذا نشر ب5 لداخل، دفع هاد 5 لداخل نشر بها. ما تخافش غير نشر. غتولي اس ان تساوي مادام غات 5 غتنشر بها غتبقى 1 على 4. شتيها؟ هاهي. اذا 5 في 1 5 و5 في هاد الروينه هادي كتبقى هي 5 في ديك الروينه. ها هي 1 على 5 أس ان زائد 1. صافي مزيان الخوت. الحمد لله هاد الطرف بان 1 على 4 و5 بانت. ها هي بارك عليه، غير هاد جوج بارك عليه. شنو بقى لي دابا؟ بقات لي هاد لابارتي الاخرانيه. هاد لابارتي الاخرانيه هما عندهم 1 على 5 أس ان. اجي نوريك اخويا. شوف الدرس اش كيقول؟ ملي كتكون عندك ا على بي الكل أس ان راه كتساوي هي ا أس ان على بي أس ان. اذا هذاك الاس غتعطي لهذا وتعطي لهذا. اذا اش غتولي عندك؟ ها انت شوف معايا. غادي نزيد نصحوا هاد العلاقه مزيان. اذا ملي تكون عندك واحد على بي الكل أس ان كتساوي هي 1 أس ان على بي أس ان، واي حاجه 1 أس اي حاجه هو 1. متفقين؟ اذا 1 على بي الكل أس ان هي 1 على بي أس ان. نزيدو نبسطو اكثر. الا كان عندك ان زائد 1 اذا غتولي هي 1 أس ان زائد 1 على ان زائد 1. قلت لك واحد الا كان الاس ديالو اي حاجه كيمشي، اذا كيبقى هو 1. اذا دابا 1 على بي الكل أس ان زائد 1 راه هي 1 على بي الكل أس ان زائد 1. اذا نطبقها هنا اش غتولي عندك؟ غتولي هي 1 على 4 اس ان كيساوي 1 على 4 عامل ل 5 ناقص 5 ضرب الدراري ضرب اش؟ نخليو الاقواس. قلنا غيولي هو 1 على 5 أس ان زائد 1 ونسد القوس ديالي. مزيان الخوت ياك؟ اجي عندي شوف 5
أس أن زائد واحد راه هي 5 أس أن في 5. بحال القواعد ديال ليكسبونونسيال ديال القوى، سيرتو حنا كنخدامين غير في القوى. ملي كتكون عندي ليكسبو ديال ألفا زائد بيتا راه هي ليكسبو ديال ألفا في ليكسبو ديال بيتا. متفقين؟ إذا نطبقوا هنا الدراري اش غادي يطرا؟ شوف معايا، غتولي هي اس ان كيساوي 1/4 عامل ل5 ناقص، لاحظ معايا 5 ناقص اش؟ ناقص 5 عامل ل1 على 5 أس ان في 5. وغادي تختازل اخويا وغادي تنجح ان شاء الله وغادي تزغرت. دونك هاهي غتمشي 5 مع هاد 5 هادي، شنو غتبقى عندي؟ غتبقى عندي ناقص 1 على 5 أس ان. إذا اس ان كيساوي 1/4 عامل لاش ل5 ناقص اش؟ ناقص 1 على 5 أس ان. دونك هذا هو كيفاش اولا الطريقه كيفاش كنبين ليهم شي مجموع. متفقين ولا؟ طبعا كيف قلت لك هنا راك ساليتي، هنا راك نجحتي، هذا راه بسيط المجموع، هنا راك بسطتي المجموع. غير هما طلبوا منك قال لك بين ان هنا فين كيجيو القواعد ديال القوى، هنا كيبغيو غير يستدرجوك في القواعد ديال القوى واش انت شادم ولا لا. دونك كان هذا فيما يخص متتاليه هندسيه والطريقه كيفاش كنخدموه. دونك ما بقى لي الا نشكركم على التتبع ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في حاله جديده ان شاء الله، وبالتوفيق ان شاء الله. الله يعاونكم.